السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحشتوني جدا جدا. أنا عارفة أن اتأخرت عليكم بالورشة المنتظرة دي، بس النهاردة هنشرح شيالة الكحك بالأكريليك اللي هو مش مخرم زي ما وعدتكم، وهعرفكم على أسرار جديدة وتكنيكات جديدة وموديل حصري عند لؤلؤ صارونا مش هتلاقوه في أي مكان. طبعا بالأكريليك اللي هو مش مخرم بتتعمل بطريقة معينة ومنتشرة على الإنترنت. احنا النهاردة هنعملها بطريقة أحلى وأجمل وكمان احترافية أكتر. قبل ما نبدأ نصلي الأول على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وياريت تدعموني أكتر من كده بلايك جميل وتعليق أجمل منكم ومشاركة للفيديو والورشة للناس اللي محتاجة ليها. ويلا بينا نروح عشان نعرف الخامات المطلوبة مننا. الخامات المطلوبة مننا في الورشة الجميلة دي هي هتكون طبعا أكيد أكريليك مش مخرم، طبعا مش هيكون طبق واحد، ده مقاس 15. أنا طبعا اشتغلت طبقين علشان تكون الورشة سريعة وما تطولش معاكم ونشرح الأساسيات. اللي هعمله في الطبق ده طبعا هو يكون مخروم من النص، اللي هعمله في الطبق ده هو نفسه اللي عملته في الطبقين اللي قبله. تمام، هوريه لكم، بس الأول أقول لكم الخامات وبعدين أوريكم الشكل النهائي للطبق. تمام، يبقى اطباق اللي هي بتاعت الشيالة هتكون 3 مقاسات، ممكن تستخدموا 3 ممكن تستخدموا 2. وفي ناس بتسألني في التعليقات أسئلة أنا قلتها في الفيديو. تمام، اللي بيسألني يقول ممكن نعملها ب2 دورين، أقول لهم ممكن نعملها بدورين. محتاجين معانا في الورشة دي لولي. اللولي هيكون مقاس أنا مستخدمة مقاس 10، انتوا ممكن تستخدموا مقاس 12، ممكن مقاس 14 اللي يريحكم، بس ما تستخدموش لا مقاس 8 ولا مقاس 6، مش هتكون مناسبة ولا شكلها حلو في الشيالة دي. تمام، يبقى ده مقاس 10 لولي CCB. هتاخد مننا قد ايه؟ تقريبا من نص كيلو لكيلو الا ربع على حسب طبعا احجام الاطباق. انا الاطباق اللي انا جايباها مقاس 15 مقاس 20 ومقاس 25. هوريه لكم دلوقتي، بس نقول الخامات الاول. طبعا اللي هي الشياله اهي، شياله الشجره التحفه دي. تمام، طبعا الخامات كلها هنجيبها من عند صفحة أنابيلا، أو أنا جايباها من صفحة أنابيلا. لو انتوا حابين تجيبوا من عندها طبعا خاماتها ممتازة جدا، ملتزمة جدا في المواعيد، إنسانة محترمة جدا بصراحة. فأنا جايبة خاماتي من عندها، هتلاقوا اللينكات بتاعتها في صندوق الوصف وكمان في التعليق المثبت. طيب ده طبعا الحاجات اللي هي الجلدة دي اللي بتتحط ما بين وإحنا بنركب الشيالة. هوريكم في النهاية إزاي بنركبها، وده اختياري، حابين تستخدموه تمام. ده كريستال، بصوا ده كريستال مقاس 6، حابين تستخدموه تمام، مش حابين ده اختياري، اوبشن اختياري. بس بصراحة نقل الشيالة حتة تانية هوريها لكم دلوقتي، اكيد انتم مستعجلين وعايزين تشوفوا شكلها النهائي. اهو بصوا الطبقين اللي انا اشتغلتهم. ده الطبق اللي هو مقاس كام؟ ده مقاس 20. تمام، بصوا الجمال، بصوا شكل الكريستال فيها، يعني هي كريستال ابيض. بصوا هركز بس الكاميرا علشان تشوفوا اللمعة بتاعتها وشكلها تحفة ازاي. بصوا عملناها اهي، بصوا طريقتها. طبعا في النهاية هنشيل الورقة دي، بس دلوقتي خلينا علشان احنا لسه مخلصش الشغل بتاعنا. بصوا الطريقة، طبعا انتوا هتلاقوا طرق مختلفة للشيالة اللي بالاكريليك اللي مش مخرم، مختلفة عن اللي انا عملتها، بس اللي انا عملتها دي مميزة أكتر يعني من وجهة نظري يعني، وحلوة وجميلة وشيك وجديدة ومش منتشرة. فلو حابين تعملوها بطريقتي تمام، حابين تعملوها بالطريقة المنتشرة هقول لكم برضو تعملوها ازاي. هي أصلا بتتعمل بطريقة الصواني يعني بشكل عام. بصوا دي الكبيرة اللي هي مقاس 25، بصوا الجمال بتاعها، بصوا لمعة الكريستال، بصوا لمعة الكريستال تحفة بجد ونقلاها لحتة تانية. غير ان كمان الكريستال لما انا عملته فيها خلاها ثبتها اكتر وخليها ثابتة، يعني ثابتة اكتر في الاكريليك. طيب هنيجي بقى بشكل عام قبل ما ندخل في الشرح هشرح لكم اصلا هي بتتعمل ازاي. هي اصلا بتتعمل بطريقه الصواني، فالناس اللي اشتغلت صواني قبل كده هتعرف تعملها. وانتوا عارفين ان طريقه الصواني ليها طريقتين، الطريقه المبرومه والطريقه المفروده. يعني ايه الكلام ده؟ طبعا في ناس اكيد مبتدئين مش هيفهموا كلامي ده، بس انا هشرحها بشكل مختصر. ولو انتوا عايزين تفهموها اكتر روحوا اكتبوا بس صواني الشبكه باللولي، هتلاقوا فيديوهات كتيرة شرحها. هي بالمختصر بتتعمل زي ايدين شنطة، يعني بتتعمل 3 سطور، تطلعي على قد تشتغلي على قد الاكريليك. تمام، وبعد كده تطلعي 3 سطور وبعد كده تقفليها بالسطر الرابع بخرزة.
وتعملي زي ايد الشنطة. هتعملي ايد شنطة 2 مرتين هتعمليها، وبعد كده هتجيبي 2 ايد الشنطة وهتقفليهم من النص بخرزة وتركبيها في الاكريليك. دي طريقة حابين تعملوها بالطريقة دي، تمام. الطريقة التانية المفرودة اللي انا عملت بيها بس انا غيرت فيها شوية. يعني الطريقة المفرودة بيعملوا ايه؟ بيشتغلوا 3 سطور وبعدين يلفوها حوالين الاكريليك، وبعد كده يطلعوا من هنا. انا طلعت من جوه سطر واقف ومن بره بيطلعوا سطر واقف. انا ما طلعتش كده، يعني هما بيطلعوا من جوه سطر واقف ومن بره سطر واقف، بعدين بيقفلوها من فوق بخرزة. دي طريقة صينية، بس انا غيرت في الموديل وعملته بالطريقة التحفة القمر اللي هتشوفوها في النهاية. جمالها هيبان في الآخر. هي أصلا شكلها الكاميرا بصراحة ظلمها جدا. اللي هي أنا عملتها طلعت بس سطر واقف من جوه، ما طلعتش سطر واقف من بره، وما قفلتش من فوق وخليتها كده ودخلت فيها الكريستال. الموديل ده طبعا حصري عندي. طيب الناس اللي طبعا عمرها ما اشتغلت صواني تركز معايا، لان دي معموله بطريقه الصينيه المفروده، وبس انا مغيره فيها شويه حاجات، يعني ما عملتهاش بنفس طريقه الصينيه بالظبط. حبيت الموديل ده اكتر، حسيته اشيك، حسيته كمان بيدي وسع عن التاني، بيضيق الاكريليك لكن دي بيديها وسع. تالت حاجه مهمه ان الطريقه دي ما بتخليكيش تاخدي خرز كتير، يعني كبيرك نص كيلو. الطريقه التانيه ممكن تاخد كيلو الا ربع، وممكن توصل لكيلو لو انت استخدمتي مقاسات اطباق اعلى. تمام، يلا بقى بنبدا على الشرح. عشان الناس اللي بتقول ان انا بتكلم كتير، يا جماعه انا بشرح لكم اساسيات. تاني نقطه بلاحظها ان انتوا بتسالوني حاجات موجوده جوه الفيديو، يعني بتتسعر بكام بكون قايله جوه الفيديو، بنستخدم طبقين ولا 3 بكون قايله جوه الفيديو ان ممكن تستخدمي طبقين او 3. الاسئله اصلا مقاسات الاكريليك كام وانا قايلاها هنا اصلا 15 20 25. يعني كل الاسئله اللي بتسال فيها موجوده جوه الفيديو، وده دليل ان انتوا مش بتكملوا. يا جماعه كملوا الفيديو، ادعموا القناه عشان استمر. انتوا لما ما تدعموش القناه مش هتظهر لناس تانية، وناس تانية مش هتستفيد، والريتش بتاع القناه هينزل، وبالتالي انا هيجيلي احباط ومش هستمر، ومش هديكوا من خبرتي، خبرة سنوات في شغل عالم الخرز وحاجات تانية كتير. فياريت تدعموني علشان اديكوا عينيا، وانا عينيا ليكوا اصلا من غير اي حاجة. يلا بقى نبدأ على الشرح، مش هنرغي كتير ونبدأ على طول علشان ما نطولش عليكم. فهمنا الخامات وكل حاجة، نبدأ في الشرح بتاعنا. طبعا احنا قلنا هنستخدم اللي هو، هنشيل الحاجات دي طبعا، وهنستخدم، مش محتاجين الحاجات دي دلوقتي. احنا كل اللي محتاجينه اللولي والطبق، حتى الطبق مش محتاجينه اصلا دلوقتي، فهنركنه على جنب او هنشيله كده على جنب، مش محتاجين الطبق، او خليه دلوقتي عشان هشرح لكم بس حاجة عليه. طبعا هنستخدم خيط مقاس 70. هنقص دي صغيرة. بصوا اللي انا هشرحه هنا هو نفسه اللي انا عملته في الاكريليك، مقاس 20 ومقاس 25. فانا عشان اختصر الوقت هشرح لكم على واحدة بس. خيط مقاس 70، يعني نقول مثلا دي هنقص فيها 2 كفاية قوي، نقص 2. تمام، قصينا الخيط اهو 2. هنعمل ايه؟ هنشتغل غرز رباعية عادية جدا، يعني غرز رباعية زي ما كنا بندخل 4 خرزات ونشتغلهم ونطلع غرز رباعية. هتكون على قد الاكريليك، بس هوريكم ازاي تظبطوها بحيث ان انتوا لما تيجوا تقفلوها ما تكونش واسعه على الاكريليك ويقوم الاكريليك يطلع معاكم. يعني شوفوا اللي انا عاملاها، اوريكم على المقاس المتوسط مقاس 20. بصوا ثابته ازاي، بصوا مستحيل تطلع من الاكريليك خالص. طب ازاي ثبتناها بالطريقه دي؟ هوريكم دلوقتي. انا حاسه ان دي بصراحه اشيك بكتير من المخرم. هي المخرم جميله وكل حاجه، بس دي اشيك وامتن واتقل واجمد. فبصوا لانها واخده كمان لولي من تحت، فحاسه ان هي جميله جدا. طيب هفهمكم، بس دلوقتي احنا هنشتغل غرز رباعي عادي، قلنا على مقاس الاكريليك بس مش على مقاسه بالظبط. انا هوريكم ازاي تظبطوها بحيث ان هي ما يكونش الاكريليك واسع معاكم. فخلينا نشيل الطبق دلوقتي مش محتاجينه. هنشتغل غرز رباعيه عاديه جدا. هندخل في الاول 4 خرزات، تمام، ونوسطن الخيط بتاعنا كده. هنجيب 2 كده جنب بعض ونوسطن الخيط. انا بحب اشرح ادق التفاصيل، فالناس اللي بتزهق من المعلومات الكتير تمشي وتروح للحته اللي هي عايزاها. ليه؟ لان في ناس يا جماعه مبتدئه، في ناس ما تعرفش ايه هو شغل خرز، فهم لازم كمان يفهموا معاكم، يعني حقهم ان هم كمان يفهموا ويشتغلوا ويتعلموا. ف
فمعلش استحملوني. فوصلنا الخيط، وهنبدأ الخيط اللي هو طالع من الخرزة دي هنرجع فيه مرة تانية فيها اهو كده بالشكل ده. تمام، بس هنرجع عشان نعمل الحلقة بتاعتنا. بعد ما عملناها نقوم نجيب الخيط اللي هو في الناحية الشمال وندخل كده. تمام، ونقفل بالطريقة دي. هيتكون معانا عقدة شايفينها. تمام، اقوم اشدها وادخلها فين؟ هنا في الخرزة دي. طيب نشتغل بقى اللي بعديها عادي جدا. هنحط في الناحية اليمين خرزتين، ودايما زي ما قلت لكم الخيط اليمين تمسكوه في ايديكم عشان ما يروحش منكم، عشان لو اتلخبط الشغل ولف يعني ما بيبقاش شكله مظبوط قوي. تمام، فبالذات لو في حاجه فيها بطرون، لكن الحاجات اللي ما فيهاش بطرون ماشي اوكي تمشي، بس ما بيبقاش الدنيا مظبوطه. يعني انت لازم في اتجاه يكون 2 واتجاه يكون 1. نرجع مره تانية هنا. طبعا انتوا ممكن تدخلوا الخرزه اللي هي فاضله، ان هنا معايا خرزه يبقى 1 2 3 4، يبقى فاضل 3 خرزات. الخرزه فاضل خرزه هنا، يبقى انا هحط خرزتين هنا وخرزه هنا. انا بحب ادخلها بعد ما اعمل العقده، يعني مش بحب ادخلها في الاول خالص زي ما انتوا عارفين طريقتي. فباجي كده ماشي، بعمل العقدة بتاعتي. تمام، اهي العقدة. بعد كده بدخل الخيط وارجع ادخل الخرزة عشان بس الشغل ايه ما يلفش معايا والدنيا تبقى مكعبلة معايا. خلاص، وادخل الخرزة ادخلها تحت الحلقة. الناس اللي متابعة معايا فاهمة الطريقة بتاعتي. تمام، واحنا اكيد حفظنا خلاص الغرزة الرباعية من كتر ما اشتغلنا بيها. دخلنا الحلقة جوه الخرزة كده. تمام، نشتغل اللي بعديها. زي ما قلت لكم الخيط اليمين دايما ماسكينه في ايدينا عشان الشغل ما يلفش معانا، ونعرف الاتجاه اللي بندخل فيه خرزتين والاتجاه اللي بندخل فيه خرزة. يبقى اهي خرزتين اهو زي ما قلت لكم، غرز رباعية عادية جدا. ارجع في الخرزة دي مرة تانية. تمام، بعد كده اجيب الحلقة بتاعتي، اخد الخيط الشمال ادخل اهو اللولي بتاعي اهو من الناحية التانية، انزله تحت الحلقة زي ما احنا متعودين اهو كده تحت الحلقة، واشد وادخل العقدة جوه الخرز. تمام كده اشتغلنا 3 غرز. هنستمر بنفس الطريقة لحد ما نوصل لعدد او طول معين على حسب الاكريليك. هخلصها واجيلكم عشان اقول لكم ازاي تقدروا تحددوا العدد المطلوب بحيث ان هو يكون ماسك كويس على الاكريليك لما تيجي تقفلي، ماسك وثابت، وكمان الاكريليك ما يطلعش من اللولي. تمام، هكملها وارجع لكم مرة تانية. بصوا بقى انا اشتغلت اهو غرز رباعية اهو. طيب انتوا ازاي تعرفوا قد ايه تشتغلوا؟ هقول لكم دلوقتي. هتقوموا تجيبوا كده الاكريليك، هتجيبوا دي هتلفوها كده بالظبط. تمام كده، بتشدوا حلو قوي كده. تسيبوا يكون في فراغ بمقاس خرزتين، يعني او بمقاس نقول غرزتين، غرزة وغرزة، عشان لما تقفل عليها. طب انا عايزة اتأكد قبل ما اطلع ال3 سطور، عايزة اتأكد هقوم اقفل دي بدي عشان اتأكد ان انا كده مظبوطة، او ان هي يعني ايه مظبوطة معاها. هحط خرزة من فوق، هدخل في الخرزة اللي هي المقابلة دي، ده بس مجرد بتأكد. هرجع افكها تاني. وبعدين الخيط ده نفسه اللي انا طلعت بيه ادخل فيه خرزة اهو. تمام، واقوم ارجع بالخيط مرة تانية فيها كده، واجيب الخيط الناحية التانية الشمال واقفل كده. خلاص كده، ودخل العقدة جوه الخرز. انا كل ده بس عايزة اتأكد ان المقاس ده مناسب للاكريليك قبل ما اطلع ال3 سطور وبعدين ارجع افك كل حاجة. لا، فاحنا ليه نتأكد من اولها. نيجي كده بصوا اهو كده، نتأكد ان هي تبقى ماسكة. انا واثقة ان شاء الله يعني، لان انا دايما لما بسيب مقاس غرزتين بيبقى ايه، لاني بقفل بغرزة وفي غرزة فبتخليه ماسك عليها، بس هي بتاخد وقت شوية عشان بيروح يتزحلق من الواحد. ثواني بصوا اهي مظبوطة بالملي، يبقى هي كده هتكون ماسكة الاكريليك معايا ومش واسعة. خلاص اتأكدت، اقوم افك بقى ايه دي. خلاص، عشان دي هقفل في النهاية بقى، انا لسه مش هقفل دلوقتي، انا هطلع لسه سطرين كمان. خلاص اتأكدت، اقوم افك كده
ماشي تمام. فكيتها خلاص. انا كده عايزه اطلع سطرين كمان عشان يبقوا 3 سطور. طبعا انتوا عارفين ان دايما اخر غرزه عشان انا عايزه اطلع السطر اللي بعده بشتغلها ازاي، بحط 3 خرزات مره واحده. انا هنا اشتغلتها مش صح، معلش هفك كده عشان اوريكم اللي هي اخر خرزه اللي هي اخر غرزه. انا كده اتاكدت ان هو ده الطول المطلوب، تمام، بحيث ان لما اقفلها تظبط على الاكريل. اخر غرزه دايما بنحط 3 خرزات مره واحده. هتحطيها بقى ازاي؟ انت بتشتغلي كده فهتحطيها في الاتجاه ده، اليمين او الشمال اللي يريحكم، مش فارقه كتير. هتحطي 3 خرزات مره واحده، مش هنحط بقى خرزتين وخرزه، لا 3 خرزات مره واحده عشان اطلع للسطر اللي بعده. والخرزه تبقى ايه او اتجاه الخيط طالع من الخرزه اللي فوق مش من الخرزه اللي من الجنب هنا، تمام. واجي اقفل كده خلاص بالظبط. بصوا بقى اهو، طلع بقى الخيط من هنا بدل ما كان هنا طلع من هنا. كده انا طلعت السطر اللي بعد. اول ما اجي ابدا سطر، اللي بشرح الكلام ده عشان لو في مبتدئين، الناس اللي فاهمه عارفين يطلعوا السطر ازاي ويبداوا السطر ازاي. دايما بدايه كل سطر 3 خرزات مره واحده. ليه؟ لان الخيطين اهو، الخيط ده اليمين والشمال طالع من خرزه واحده، يبقى انا فاضل لي كام عشان اجيب 4 خرزات؟ فاضل لي 3 خرزات كاملين، تمام كده. ادخل 3 خرزات مره واحده، ارجع بقى هنا في دي اهي كده وارجع اشتغل، تمام كده بالظبط كده اهو، وادخل العقده هنا. بعد كده الخيط اللي تحت دايما بمشيه في السطر، والخيط اللي فوق هو اللي بدخل فيه الخرز. يبقى انا الخيط اللي تحت اهو شايفينه اهو، هو ده بنمشيه فين؟ في السطر، في الخرزه اللي هي من تحت دي، شايفينها اهي كده، تمام. والخيط اللي فوق هو اللي انا بدخل فيه الخرز. انا كده الخيطين، الخيط اليمين والخيط الشمال ماشي ما بين كام خرزه؟ 1 2. يبقى انا محتاجه كام عشان اجيب 4؟ محتاجه خرزين. دايما تعدي عدد الخرز اللي ماشي ما بين الخيطين. لقيتيها خرزه هتدخلي 3، لقيتيها خرزتين هتدخلي كام؟ 2. لقيتيها ماشي الخيط ما بين 3 خرزات زي في النهايه لما بنيجي نقفل حاجه دائريه، يبقى هتدخلي كام؟ هتحطي خرزه واحده. يبقى دايما كماله العدد 4، تمام اهو كده اهو، تمام. بعد كده برضو هاجي اجيب الخيط اللي هو ده ومشيه كمان في السطر في الخرزه اللي هي دي كده، ماشي. طبعا الكلام ده الناس اللي شغاله فاهماه، احنا بنشرح عشان لو في ناس اول مره تشتغل تعرف تكمل معايا. خلاص يبقى خرزتين اهو، تمام. وادخل ارجع الخيط تاني، اعمل الحلقه بتاعتي، امشي بس ركك عشان تشوفوا كويس. ادخل الحلقه، اجيب كده الخيط ادخله في الحلقه واشد الشغل وادخل العقده جوه الخرز. هكمل كده لحد نهايه السطر. لما هاجي عند اخر خرزه، اخر خرزه قبل ما اشتغلها، يعني انا بدخل الخيط كده فيها وقبل ما ابدا اشتغلها بلف شغلي واشتغل من الخيط ده. يبقى بدل ما كنت بشتغل خيط يمين هبدا ارجع اشتغل من الخيط الشمال، عارفين انتوا الكلام ده. ويبدا هشتغل من هنا، هيبقى معايا خرزتين، هدخل خرزتين واطلع السطر اللي بعده، لان في اخر السطر هيكون باقي معايا هنا الخيط ماشي ما بين خرزتين، تمام. هشتغل لحد اخر السطر واجيلكم برضو عشان اوريكم ازاي تنهي السطر وتطلعي سطر جديد، عشان بس ايه لو في حد مبتدئ معايا، تمام. هرجع لكم على طول اهو. زي ما انتوا شايفين اشتغلتها من هنا لحد هنا. جيت بقى عند اخر غرزه بقى هوريكم ازاي بنختم السطر بتاعنا. قلت اشرحها لكم عشان لو في ناس مبتدئه معانا. الاول هناخد زي ما احنا ماشيين اللي هو الخيط اللي تحت ده اللي هو الشمال اللي هو ده، وادخله زي ما انا ماشيه بالظبط، تمام. دخلته كده اهو. طيب احنا المفروض احنا كنا بنشتغل بالخيط ده. طب انا هنا بقى في اخر السطر هشتغل بانهي خيط؟ بالخيط ده. عشان كده هنلف. لو انت بتلخبطي تشتغلي يمين ولا شمال لفي شغلك
والخيط دايما احنا بنشتغل بالخيط اللي هو في الايد اليمين. فانت لف الشغل من باب الاحتياط، عشان في ناس ممكن تلخبط. في ناس اللي هم المحترف اللي شغالين بقالهم كتير عادي جدا مش بيلفوا الشغل خالص، ويبداوا يشتغلوا بالخيط لما يجوا عند الاخر بدل ما يشتغلوا باليمين يشتغلوا بالشمال ويفضلوا ماشيين كده. تمام. بس احنا للمبتدئين نلف شغلنا عشان نعرف انهي خيط هنستخدمه. احنا دايما بنستخدم الخيط اليمين. ناخد الخيط اليمين اهو ونبدأ ندخل. هي طبعا الخيطين، الخيط ده والخيط ده ماشيين ما بين كام خرزة؟ خرزتين. يبقى انا فاضل لي كام خرزة؟ فاضل لي خرزتين علشان اجيب الغرزة الرباعية. وبكده نكون قفلنا السطر بتاعنا. يبقى اتعلمنا ازاي نطلع سطر جديد، ازاي نبتدي السطر، وازاي كمان نقفل السطر ونطلع السطر اللي بعده. طيب كده احنا طلعنا السطر اللي بعد. احنا قلنا هنطلع كام سطر؟ 3. احنا عملنا 1 2، فاضل لنا سطر. هنطلع عادي. احنا قلنا دايما اول غرزة في اول السطر بتكون كام خرزة بندخل؟ هنا في اليمين بندخل 3 خرزات عشان الخيطين ماشيين ما بين كام خرزة؟ ما بين خرزة واحدة. يبقى انا فاضل لي 3 عشان اجيب الاربعة، فهحط هنا 3. تمام. واكمل عادي زي السطر اللي قبله، غرز رباعية عادية لحد النهاية. تمام. اهو 3 خرزات عشان احنا في اول السطر، وارجع هنا في دي كده. تمام. اجي بقى امشي اخد الخيط اللي هو الشمال او الخيط اللي بنقول عليه من تحت، ومشيه طبعا زي ما احنا عارفين بنمشيه في السطر بتاعنا اهو كده. تمام. وابدا اشتغل. هيبقى الخيط ماشي ما بين خرزتين، يبقى انا فاضل لي كام؟ فاضل لي خرزتين على الغرزة الرباعية، واكمل السطر بتاعي بنفس الطريقة دي. تمام. هكمل بقى للنهاية، وبعد كده هرجع لكم عشان اوريكم ازاي بنقفل ده مع ده ونركبه في الاكريليك، وازاي بعد كده هنكمل الشيالة بتاعتنا. فاستنوني، هنرجع وبعد ما نخلص السطر ده. خلصت اهو زي ما انتوا شايفين ال3 سطور. تمام. فخلصتهم اهو. فجيت بقى عند الاخر، خليت الحته الاخرانيه دي هنشتغلها مع بعض. طبعا احنا قلنا احنا لما بنيجي عند اخر غرزه بنلف الشغل، بس احنا دلوقتي مش هنلف. ليه؟ لان انا لو لفيت الشغل واشتغلت هيطلع الخيط من هنا من فوق من الحته دي. لا، انا عايزاه يطلع من الجنب. عشان كده هشتغل عادي بدون ما الف الشغل بتاعي، علشان بقى استغل الخيط اللي باقي معايا ده واعمل التقفيل ما بين الجزء ده وما بين الجزء ده. تمام. هتشوفوا دلوقتي. يبقى هشتغلها عادي بدون ما الف الشغل بتاعي. طيب دلوقتي انا عايزه اخد الجزء ده واقفله بالجزء ده، يعني كده عشان اقفله كده وابدا ادخل الاكريليك فيه. طب هعمل ازاي الكلام ده؟ ركزوا معايا. طيب نقلبه بس نجيبه كده عشان ايه هو من فوق الخيط هو ده. يبقى انا عندي هنا خرزه وعندي مقابلها هنا خرزه، يبقى انا معايا خرزتين. يبقى فاضل لي كام خرزه؟ فاضل لي خرزتين، خرزه فوق وخرزه تحت. فانا في الخيط اللي من فوق هحط كام خرزه؟ هحط خرزه واحده كده. تمام. واجي في الغرزه المقابله ليها اهي، اللي هي اول غرزه اهي او اول خرزه، وادخل الخيط بتاعي كده. يبقى انا كده قفلت هنا 1 2 3 اهو. 1 2 3. فاضل لي ايه؟ خرزه هنا. هحطها بقى في اي خيط يمين شمال مش هيفرق معايا. تمام. فهحطها هنا مثلا كده، وارجع تاني فيها كده اعمل الحلقه بتاعتي، واجيب الخيط الناحيه التانيه الشمال وادخل كده. تمام كده. بعد كده هجيب الخيط اللي هو ده هدخله فين؟ في الخرزة دي اللي تحتيها العمودية كده، والخيط الناحية التانية هدخله برضو في الخرزة اللي هي العمودية الناحية التانية. تمام. يبقى كده الخيط او الخيطين اهو، الخيطين ماشيين ما بين كام خرزة؟ الخيطين اهم ماشيين بين 1 2 3. يبقى فاضل معايا كام خرزة؟ فاضل معايا خرزة
واحدة. طيب يبقى هقفل، هجيب خرزة زي ما قلنا يمين او شمال مش هيفرق معانا كده، وهقفل. هي دي الطريقة اللي مثلا لو احنا عايزين نوصل جزئين ببعض بنقفل بيها، سواء بقى في فوانيس، في شنط، في اي حاجة بقى عايزة توصلي طرفين ببعض، هي دي الطريقة. همشي برضو في العمودية دي كده اهو، والناحية التانية، ويتبقى معايا من تحت ايه خرزة 1 2 3 4. حطها زي ما قلنا يمين او شمال مش هيفرق، وادخل كده. تمام، وبكده اكون قفلتها اهو. بصوا الشكل ده بشكل دائري. هنتوه الخيط بتاعنا علشان نبدأ ايه نشبكه في الاكريليك. اوريكم ازاي هنشبكه. هنتوه زي ما احنا قلنا افقي عمودي افقي عمودي كده. هندخل كده، الناس اللي مش بتعرف ازاي تتوه الخيط بتاعها اهو، دي كانت افقي، هندخل عمودي، بعد العمودي افقي، بنمشي مع اتجاه الخيط عشان ما يبقاش باين معانا اي حاجة. تمام، بس ما تتوهوش كتير، لان للأسف اللولي الجديد في ميزار، اولاد ميزار للأسف الشديد هم رخصوه. كان الاول الكيس ب150، دلوقتي بقى ب135، بس بصراحة يعني خرامه ضيق جدا. دي حاجة مضايقاني بصراحة، مضايقاني جدا. انا كنت شغالة باللولي القديم بتاع اولاد ميزار اللي هو ب150، وكان حلو معايا وخرامه واسعة جدا وحلوة، بس خلص معايا فاضطريت اشتري كيس عشان اكمل الشيالة. فاتصدمت بحتة ان هو كده اخرامه يعني ضيقة جدا، وساعات بتبقى مقفولة، بضطر ان انا اقعد ادخل المقص عشان اوسع الخرم، فمشكلة حقيقية. بصوا حتى بصوا بتدخل بالعافية ازاي، مش راضية تدخل اصلا. حاول اجيب البنس بتاعي وادخل بيه، يعني بيطلع عيني وساعات ما يرضاش اصلا. ما تحاولوش تتوهوا فيه كتير. اللي هو الجديد، الكيس الجديد اللي مرسوم عليه زي نسر كده اسود، ده اكيد في ناس اشتريته. تمام كده احنا يعتبر خلصنا الخطوة دي اهو زي الفل. هجيب بقى الاكريليك بتاعي اهو، بس في البداية هشيل من هنا الحتة الجزئية دي، عشان لما اربط اللولي عليه بعمله كده. تمام، هقطع بس من هنا في الاخر خالص لما نجمع الشغل نبدأ نشيل الاكريليك. بس طول ما انت شغالة خلي الجزئية اللي انت مش هتشتغلي عليها خلي الاكريليك عليها، علشان ما يتجرحش معاكي الاكريليك وانت بتشتغلي. كده هقصه كده. اهو شلناها برضو من هنا كده. تمام، وخلينا الحتة اللي هي دي اللي احنا مش بنشتغل فيها، والحتة اللي احنا هنشتغل فيها دي كده نمسحها كده بأي حتة او اي حاجة كده تمسحوها تنظفوها. تجيبي بقى ده وتحطي بقى الاكريليك، تحاولي تدخليه فيها. هيكون في شوية صعوبة خفيفة، بس ايه لو انت مظبطه الدنيا. ايوه بصوا طلع حلو الحمد لله، لا واسع ولا ضيق قوي اهو. شفتوا؟ عشان كده بقول لكم بالظبط تسيبوا مقاس غرزتين هيبقى مظبوط مع الاكريليك كده. شايفين؟ نبدا بعد كده نتني كده. بصوا، يبقى انا السطر ده هيكون من تحت، السطر التاني هيكون على الاكريليك نفسه، والسطر التالت هيكون على الاكريليك من فوق. طيب دلوقتي هي مش متظبطه، لما هنبدا نربط هتتظبط معايا وهتشوفوا الدنيا مظبوطه ازاي. تمام، حاول بس اعمل بايديا يمشي كده. تمام، هعمل ايه بقى بعد كده عشان اربط ده في الاكريليك؟ ركزوا معايا بقى ونشوف هنعمل ايه. هجيب خيط اهو، هقص مثلا يعني دي تاخد، هنشوف كده متر تقريبا. هلف كده حواليها واشوف تاخد قد ايه عشان ما نقصش خيط بزياده. تاخد كده مثلا
الحجم ده كده مثلا، ثواني. حلو، الحجم ده كويس قوي. هقصه كده. بعد كده هعمل ايه؟ همشي الخيط ده من هنا وهقص واحدة تانية قدها هعملها من تحت، بس انا تحت هلفه مرتين. ليه؟ عشان اثبت اكتر من تحت. هنا هلفه مرة واحدة لاني اصلا هرجع اشتغل تاني على ده، يعني انا هرجع اشتغل على السطر ده من فوق، فمش عايزة اضيقه قوي، واحنا قلنا ان للأسف اللول الجديد اللي طالع خرامه ضيقة جدا، فاحنا مش عايزين نضيق الدنيا علينا اكتر. تمام؟ فهنشتغل وهنلفه مرة واحدة. هنعمل ازاي؟ هندخل كده الخيط عادي جدا هنا ما بين اللولي اهو كده لحد ما يتقابلوا في الناحية دي. تمام كده اهو. تمام، هلفها للاخر وارجع لكم اوريكم ازاي هربطها. بصوا انا هنا دخلت الخيط اهو، لفيته لحد ما تقابلوا اللي هما الخيطين اهو، ده وده كده. بس طبعا هتلاقوا شوية، عشان دي صغيرة، في الكبار كان اسهل شوية، هتلاقوا شوية صعوبة في ان انتوا تشدوهم. تمام، عشان نقفل بقى نقفل كده، فلازم قبل ما نقفل هنا يعني ممكن نقفل كده بس ايه بشكل مبدئي هنرجع لها تاني، بس هنشد كده عشان مش هنشد، بس الاساس ان لازم اقفل من تحت الاول عشان لما اجي اشد من فوق تبقى ايه مظبوطه. فانا هقفلها كده بشكل مبدئي. تمام كده، بس ايه بصوا كده هقفلها بشكل كده، بس ايه مش جامد قوي كده، خفيف على خفيف بس كده تمسك الدنيا معايا عشان لما اجي اشتغل اللي تحت. جبت برضو خيط طويل يعني مثلا نقول مترين، ومشيته الخيط اهو، دخلته من هنا مشيته كده وهلفه لحد ما يوصل. شايفين من هنا بدأنا لحد هنا، بعدين ارجع امشي كمان مرة تانية كده والفه واجي هنا عشان اربطه. تمام، هلفهم وارجع لكم اوريكم ازاي واحنا بنربطها. بصوا بقى، لفيت اول لفة، دي اول لفة. تمام، اول لفة دخلت من هنا اهو، لفيت كده لحد ما وصلت لهنا تقابلوا الخيطين. ابدأ هنا بقى، بصوا هشد اهو، هربطهم الاول وبعدين هعمل لفة كمان عشان الدنيا تثبت معايا، واشد كده. بصوا امسك الخيطين كده واشد. بعد كده بعد ما شديت حلو قوي كده همسك الخيط ده والخيط ده كده اهو، انا بشد من هنا وبشد من هنا وامسكهم واعمل ايه، هعمل عقدة اولانية اهو كده. وانا بعمل العقدة الاولانية تشدوا كويس جدا. خلاص، حلو قوي، يعني العقدة الاولى دي شدوا فيها جامد قوي. ثبتوا بس الخيط كده كويس كده. عملنا العقدة الاولانية اهي. تمام، واحنا مثبتين كده اجي اجيب الخيط برضو واعمل ايه، عقدة تانية وانا ماسكة الخيط كويس جدا. تمام اهي، عقدة تانية اهي. تمام، بعد كده اجيب الخيط اللي هو الصغير ده القصير واجي ادخله في اي من هنا مثلا في الخرزة دي كده. احنا كده لسه هنلف لفة كمان عشان يثبت اكتر، تبقى الدنيا ثابتة معايا. تمام، بس انا هو ادخل كده. ثواني نجيب البنس، لو في حاجة مش عارفين نطلعها نجيب البنس بتاعنا ونطلع اهو كده اهي. تمام، شايفين اهي دي اهي، هطلعها كده عشان ابدا. شايفين العقده دي لازم ادخلها جوه الخرزه دي ما تبقاش باينه. فاقوم اجيب البنس بتاعي اهو وشد كده بالراحه. تمام، بالراحه كده بس كده. خلاص، يبقى انا دخلت العقده اللي كانت هنا دخلتها هنا مش باينه. واعمل لفه كمان لحد ما يتقابلوا برضو الخيطين مره تانية. خلاص كده بدأت الدنيا تظبط معايا وتبقى حلو. هجيب برضو وادخل كده وامشي اهو. بص هو يمشي الخيط من نفسه كده، هفضل ماشية لحد ما يتقابلوا الخيطين مرة ايه تاني اهو كده، وامشي كده. هو هيمشي من نفسه كده بسرعة اهو. تمام، وكمل لحد ما يتقابلوا الخيطين وارجع ليكم مرة تانية اهو. خلاص لفينا اللفة التانية وجبناهم اهو، الخيطين اتقابلوا
اهم الخيطين اتقابلوا مرة تانية. نسحب برضو مرة تانية كده، نسحب الخيط كده من الناحية دي ومن الناحية دي كده اهو. تمام. واجي كده اجيبهم وابدأ اعمل عقدة اولانية اشد بيها كويس جدا جدا جدا. تمام. اهم حاجة ايه، من هنا نخلي في جزء كده عشان ايه ما يتسحبش كله على تحت. فاهمين قصدي؟ ماشي اهو كده شدينا اهو. بس تظبطوا من فوق ومن تحت. انا ليه قلت لكم اربطوا الاول من فوق؟ عشان بس تمسكوا الدنيا، عشان لما نيجي نشد من تحت ما يقومش الشغل ينزل لتحت. دلوقتي انا قبل ما اقفل تحت اظبط دي دلوقتي. تمام. اظبط دي الاول، بس انا بوريكم ازاي تشتغلوا بجد، مش مجرد شرح كده على السريع، لا، علشان الشغل يبقى ايه معاكم مظبوط. نيجي بقى هنا كده نرجع نربطها من اول وجديد ونشدها ونضمها تاني اهو. بس انا عايزه ايه اطلع شويه ده كده شويه حتى قصير. ماشي. وابدا اجي بقى اربط من اول وجديد تاني، بس بقى اربط بقى بجد بقى، شد وثبت بحيث انه يجي على ايه هنا على ده. تمام. من هنا شويه ممكن نخفف شويه الشد عشان ايه ما ياكلش من اللي فوق. واجي كده واعمل كده بالظبط. شايفين اهو، شد جامد جدا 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 اهو اهو. بعدين اجي اعمل عقده تانية اهو. كل ما تثبتي اكتر كل ما شغلك يكون اظبط كده بالظبط. ايدكم وجعتكم من الشد هاتوا بنس وشدوا بيه. تمام اهو. ظبطنا اللي فوق اهو، وده اللي تحت هظبطه دلوقتي تاني اهو كله. وكل ده هيتظبط اكتر لما نبدأ نطلع السطور اللي فوق وندخل بقى الكريستال لما يدخل هنا في الصف ده في الصف اللي تحته هيثبت ده على الاكريليك اكتر. يعني الكريستال لما هدخل، عشان كده انا دخلت الكريستال عشان اثبته اكتر. هو ثابت اهو، بصوا ثابت اهو، بس انا عشان اثبت عليه اكتر دخلت كريستال هنا ودخلت كريستال هنا بحيث ان هما يمسكوا ايه كريستال من هنا، ومن هنا يمسك الاكريليك كده، ومن هنا للزينة من فوق. تمام. طبعا هنا هندخل برضو نخبي العقدة دي كده اهو. هشد بقى عشان ادخل العقدة بالراحة جدا يا جماعة، ما تشدوش جامد لان ممكن يتقطع الخيط او يكسر الخرز اهو، لحد ما تدخلوا العقدة فيها اهو. بصوا دخلناها هنا في الخرز، والناحية التانية كده دخلوا يعني ايه مشيت الخيط هنا وهنا كده وقطعت الزيادة. هاجي بقى هنا زي ما قلت لكم وقفت هنا شوية عشان بس اثبته من فوق، عشان ايه لو قعدت اشد من هنا يقوم يسحبه من هنا ويبقى هنا فاضي بقى فممكن يتفك مني. فانا الاول نعمل ايه مرة تانية نعيد. هنشتغل هنلف الخيط الاول على اللي فوق الاكريليك اللي من فوق اللي هو الوش بتاعنا اللي هنطلع بيه، هنلفه بس هنربطه ربطة خفيفة، مش هنشد جامد قوي، ربطة خفيفة كده. بعدين نرجع نثبت من تحت، نلف الخيط مرتين، اول لفة ونربط، تاني لفة. قبل ما نربط تاني لفة نيجي نربط ده بقى نظبطه. بص دي الطريقة اللي فعلا هتظبط معاكوا الشغل، مش مجرد انك تلفي، لان انت لو جيتي لفتي هنا من الاول وربطتي جامد قوي هتيجي تربطي هنا ده مش هيقفل معاكي كويس، او وانت بتعملي كده هيقوم ده يطلع كده والاكريليك هيطلع منك ومش هتعرفي تتحكمي فيه. فبنربط ربطه خفيفه الاول هنا نثبت بس اللي فوق، بعدين نرجع نثبت اللي تحت لفه ولفه تانية واللفه التانية. قبل ما نربطها جامد ونشد نثبت ده علشان ما يقومش اللي تحت يسحب اللي فوق. بصوا ثابته ازاي، بصوا بصوا ولا الهوا. نيجي بقى هنا الربطه التانية بقى اهي اهي. نبدأ ايه عملنا فيها كام؟ عملنا ربطة عقدة ولا عقدتين؟ عملنا فيها عقدة تقريبا، ايوه عقدة واحدة. نربط عقدة تانية اهي. تمام بالظبط زي الفل. ماشي. ونتوه كده وكده الخيط وندخل العقدة جوه الخرزة ونتوهه كده
الخيط ده هنتوهه كده والخيط ده نتوهه كده، ونقص الزيادة بتاعتنا. نخلصها وارجع لكم تاني. خلصنا بقى، ربطنا من ورا وربطنا من قدام، وبصوا ثابت ازاي وزي الفل وجميل ولازق على الاكريليك وشكله تحفة جدا. طيب دلوقتي دي طريقة بيعملوا بيها الصواني. تمام، حابة انك تخليه كده، يعني في بيعملوا شيلات كده مجرد ان اللولي لافف على الاكريليك وخلاص. تمام، حلو قوي، تنفع. حابة ان انت تعملي بطريقة الصينية، انك تطلعي، شايفين اللي هنا ده، هتطلعي سطر واقف، هتمشي داير ما يدور سطر واقف على ده، واللي هو من جوه ده، اللي من بره عفوا، يعني اللي من جوه هنطلع عليه سطر واقف، واللي من بره هنطلع عليه سطر واقف، وبعدين نيجي ما بين الاتنين نقفل ما بينهم من فوق بخرزة زي ما وريتكم في طريقة التقفيل لما جينا الشكل ده الدائري بعد ما خلصنا الثلاث سطور وربطناهم ببعض. نفس الطريقة، ندخل خرزة، ندخل الأول خرزة من فوق، بعدين ندخل الخيط، بعدين خرزة من تحت ونقفل، ونفضل ماشيين بخرزة خرزة، نمشي ما بين العمودي اللي من اليمين والعمودي من الشمال، ونقفل بخرزة ونربط ما بينهم، وبكده هيبقى شكلها زي الصينية، هتبقى طالعة كده وشبه الصينية. حابين تشتغلوها بالطريقة دي تمام، حابين تشتغلوها بطريقتي ان انا بس طلعت من هنا بس سطر واقف واحد، والطريقة دي بتوفر عليكي خرز، لان طريقة الصواني هتاخد منك كتير، ممكن توصلي للكيلو، فعشان توفري في الخرز اطلعي بس سطر واحد من هنا، وبعد كده طعميها بالكريستال، هتديكي شكل جميل وتحفة. فحابين تشتغلوا بطريقتي تمام، حابين تشتغلوا بالطريقة التقليدية اللي منتشرة دلوقتي براحتكم، اللي يريحكم اعملوا. المهم اني فهمتكم الفكرة. هنعمل ايه؟ هنيجي هنا هنجيب خيط عادي برضو، نقص مترين مترين ونص على حسب، ونبدأ هنيجي من هنا ونبدأ ندخل الخيط عادي كده في الخرزة دي كده. تمام، ونوسطن الخيط بتاعنا، وبعد كده هنبدأ نعمل ايه؟ الخيط اللي هو اليمين، احنا قلنا كأننا هنا بداية سطر، فهنشتغل على طول 3 خرزات. هنشتغل ايه؟ 3 خرزات مرة واحدة كده، واحد، لأننا الخيطين ماشيين ما بين خرزة واحدة، فهندخل 3 خرزات لأن احنا في بداية السطر اهو. 3 خرزات وارجع تاني فيها كده كده. احنا بنشتغل سطور واقفة شبه الأكريليك المخرم اللي عملته قبل كده، بس الفرق ان الأكريليك المخرم أنا كنت بثبت اللولي على الأكريليك نفسه وبعدين أطلع سطر واقف. أنا هنا خدت فكرتين، فكرة الصواني وفكرة الأكريليك المخرم، إن أنا لفيت اللولي حوالين الأكريليك وبعد كده طلعت بس سطر واقف واحد. تمام، حابين تعملوها شبه الصينية اللي هي تشتغلوا من هنا وتشتغلوا من هنا اللي يريحكم. تمام، يبقى أنا كده اشتغلت اهي أول واحدة. بعد كده همشي الخيط بتاعي فين؟ همشي زي ما اشتغلنا الأكريليك المخرم، بس كنا الفرق إن احنا مثبتين اللولي على الأكريليك على طول، فده بيوفر علينا خرز، عشان كده خدت مني ربع كيلو بس، وممكن لو انت كبرت في الصواني تاخد من 300 جرام ل 350 جرام، مش اكتر من كده، لكن دي هتاخد منك بالظبط نص كيلو لو بنفس المقاسات بتاعتي، لو كبرتي ممكن توصل لكيلو الا ربع. تمام، لو اشتغلت بطريقة الصواني هتاخد منك كيلو. فانا هو قلت كل المعلومات عشان انا عارفة اني هتسأل في التعليقات نفس الكلام ده، لان مفيش ناس بتكمل الفيديو، انا مش عارفة ليه. انتوا مش حابين تدعموني ولا حابين اني اكمل معاكم. طول ما انتوا مش بتدعموني القناة كده مش هتوصل لناس وهتموت، وانا هوقف بصراحة، يعني مش هيكون عندي حافز ان انا اكمل. تمام، يبقى انا مشيت الخيط من تحت اهو في لولي، يبقى ماشي الخيطين ما بين 2 لولي خرزتين، يبقى انا فاضل لي كام؟ فاضل لي خرزتين عادي زي ما بنشتغل اي سطر هنشتغله. تمام، هنشتغل بقى داير ما يدور بنفس الطريقة دي اللي هي الغرز رباعية عادية. بنمشي الخيط اللي تحت في السطر، والخيط اللي فوق بدخل فيه الخرز. تمام، وافضل ماشية اهو بنفس الطريقة دي. فهمتوا الفكرة؟ بمشي هنا في السطر اللولي اللي تحت اهو كده. تمام، وارجع احط هنا خرزتين اهو. تمام،
تمام. هكمل لحد بس اخر خرزة واوريكم ازاي بنقفل. تمام، عشان لو في ناس لسه مبتدئة مش عارفة ازاي بتقفل السطر، وارجع لكم مرة تانية. خلصنا اهو، لفينا زي ما انتم شايفين اهو شايفين، وجينا بقى عند اخر واحدة. هنلاحظ ان الخيط فيه هنا فاضل معايا هنا غرزة اهي او خرزة، وخرزة هنا، خرزة افقية وعمودية. هنقوم نعمل ايه عشان نربط هنا بهنا؟ هنقوم نيجي، بصوا ركزوا معايا هنا، شايفين الخرزة اللي تحت اللي احنا اصلا بنمشي بيها في السطر اهي. تمام اهو، هندخل فيها كده. المشكلة ان هي بتدخل الخرزة اللي بعديها، فهقوم اطلعها اهو واجيب تمام. يبقى انا دخلتها كده في الخرزة اللي هي في السطر اللي هي الافقية، شايفين هنا، ودخلها في الخرزة اللي هي العمودية اللي هي دي، اقوم اجي كده وادخل فيها. طيب يبقى كده الخيطين طالعين ما بين كام خرزة؟ ما بين 1 2 3. يبقى انا فاضل لي كام خرزة عشان اقفل؟ معايا خرزة واحدة. هقفل بخرزة واحدة يمين او شمال مش هتفرق معايا، هنقفل كده. تمام كده يعتبر خلصنا. تمام، هنتوه الخيط يمين وهنتوهه شمال. تمام، هنمشي ده كده عمودي افقي عمودي افقي في الخرز، والناحية التانية برضو عمودي افقي. وتمام كده انتوا ممكن تكتفوا بهذا القدر، يعني الديزاين كده اصلا تحفة اهو، بصوا شكله عامل ازاي، تحفة ازاي. فتكتفوا ممكن بهذا القدر لو انتوا مش عايزين تدخلوا الكريستال. بس انا او مش متوفر معاكم كريستال، بس انا حبيت ادخل الكريستال عشان يديها فخامة اكتر. فهتوه الخيط وارجع لكم واوريكم ازاي بندخل الكريستال فيها. تمام، يلا بينا نيجي بقى لمرحلة تركيب الكريستال. هنركبه فين؟ هنركبه هنا ما بين الخرزات اللي هنا وهنا فوق في الحتة دي، وهنركبه من تحت هنا. وطبعا التركيب هنا وهنا هيثبت اكتر الخرز على الاكريليك اللي هو في النص، وهنا للشكل الجمالي مش اكتر. تمام، فحابين الخطوة دي تعملوها، دي خطوة اختيارية. هتعملوا ازاي؟ هتجيبوا خيط عادي مثلا مقاس متر، او على حسب الاكريليك، لو كان اكبر هتطوله طبعا، وهتدخلوها عادي جدا كده هنا في الخرزة اهي اهو كده. تمام، سيبوا بس شوية طالع، جزء طالع من بره، وتقوموا تجيبوا الكريستالة. ده كريستال مقاس 6. تمام، يعني ما تحاولوش تجيبوا مقاسات كبيرة. مقاس 6 ممتاز جدا مع مقاس 10. لو هتستخدموا مقاس 12 تمام، ممكن 6 ينفع معاه، ممكن تكبروا 8 على حسب المسافة انتوا بتقدروها. يعني حابين تستخدموا كريستال تمام، مش حابين خلاص. بدخل الكريستالة اهي كده، شايفين اهو دخلت الكريستالة، بعدين بجيب الخيط وادخله في خرزة اللولي اللي بعديها اهو كده، واشد واخلي الكريستالة اهو، بصوا كريستالة في النص ما بين الاتنين لولي. تمام، اجيب بقى الكريستالة اللي هي التانية اهي، ادخلها بنفس الطريقة، نفضل ماشيين كده، واجي هنا كده ادخلها كده بالظبط، وخليها ما بين الاتنين لولي كده بالطريقة دي. شايفين كويس؟ حاولوا اقرب لكم، شكلها اصلا تحفة تحفة بجد. بصوا بيدي لمعة وفخامة رهيبة. طبعا هي في الطبيعة باينة اكتر من التصوير، بس فعلا حقيقي لو عملت الطريقة بالظبط اللي انا عاملاها فعلا هتطلع شيالة جامدة وتحفة جدا. حابين تستخدموا الكريستال الابيض تمام، حابين تستخدموا العسلي برضو هيبقى حلو قوي، العسلي الشفاف الفاتح مش الغامق اللي هو مايل لبني، فهيبقى جميل جدا برضو. بس احنا عشان طبعا يعني الشيالة دي ممكن تكون لعرايس وكده، فالافضل انا حبيت استخدم فيها اللون الابيض.
تمام. بس كده، ونفضل ماشيين بنفس الطريقة، ندخل خرزة كريستالة وندخل في اللولي اللي بعديها، وهكذا لحد ما نعبي كل الفراغات بتاعتنا. طيب لما نلف بقى هنا لحد ما نوصل عند الجزئية دي، هنعمل كريستالة هنا، هيتقابل الخيط ده مع الخيط من الناحية التانية. هتعملوا ايه بقى؟ احنا هنا جينا، هنا وصلنا، هنا حطينا كريستالة، الخيط ده هيتقابل، الخيط اللي هو ده هيتقابل مع الخيط ده. هتعملوا ايه؟ عادي جدا، هتتوهوا الخيط، هتاخدوا الخيط ده وتتوهوه كده عمودي افقي عمودي افقي، والخيط التاني برضو تتوهوه عمودي افقي، وخلاص على كده. تمام. وتبداوا تشتغلوا هنا برضو ما بين اللولي واللولي، هتدخلوا هنا خيط، تحطوا كريستالة هنا، بعدين تمشوا الخيط في اللولي، كريستالة في اللولي، كريستالة في اللولي، واللي تحت برضو نفس الشكل. تمام. هخلصها وارجع لكم في النهاية علشان نبدأ نركب الشيالة بتاعتنا، وهعرفكم ازاي تركبوها بطريقة صحيحة، ونشيل بقى الأكريليك ونشوف الشكل النهائي للشيالة التحفة القمر دي. يلا بينا. كده خلاص خلصناها، الثلاث اطباق اهو، الطبق الاخير الصغير ومقاس 15 ومقاس 20 ومقاس 25. نيجي بقى لاخر جزئية، الجزئية المهمة اللي ناس كتير مستنياها، وهي ازاي نركب الشيالة. طبعا شرحتها في الاكريليك اللي هو المخرم، شيالة الكحك الاكريليك المخرم، بس هشرحها مرة تانية. هنشيل طبعا، خلاص بقى هنشيل هنا الاكريليك، خلاص خلص المهمة بتاعته دلوقتي. تمام اهو، بنشيلها كده. هتجيبوا اي قطعة كده، قطن كده او منديل، وتمسحوا الاكريليك، تنضفوه كويس جدا جدا كده. تمام اهو، امسحه حلو قوي، عامل زي المراية بالظبط، شكله تحفة بصراحة وجميل. تمام اهو، ننضف اي حاجة تحته عشان ما يلمش اي حاجة. ونيجي نشيل التانية دي اهي. تمام، خلصنا على الاطباق الثلاثة. هنشيل الطبقين اللي هنا ونمسك الطبق اللي هو الاولاني اللي هو الكبير مقاس 25. بصوا ركزوا معايا في الاول خالص، طبعا هنا الجزء اللي تحت هنجيب المسمار ده هنحطه هنا، بس قبل ما نحطه هنعمل ايه؟ في هنا مسمار، ودي انا المره اللي فاتت نسيت اركب دي في المسمار عشان المسمار ما يجرحش الاكريليك، فركزوا معايا. هنجيب الجلده دي هنحطها فوق الحديده، هنجيب المسمار كده نلفه ندخله كده اهو. تمام بالشكل ده، مركزين معايا. ونبدأ ندخل فين؟ هنا في الأكريليك. طيب تمام، حلو جدا كده. نقوم بقى نعمل ايه؟ معلش عشان هي عالية فنزلت كده، خليني مثبتاها. هجيب بقى اللي هي ايه؟ اللي هي دي، فهقوم اجيبها كده اهو والفها بالشكل ده كده، الفها على المسمار. طبعا لو معاكم مفك بتلفوا بيه يكون احسن اهو. بصوا جبت مفك اهو، اللي هو بيبقى كده شكله كده تمام، مش اللي هو المستقيم كده، لا اللي هو ده المدبب كده. تمام، وانا ماسكه هنا الف كده عشان بس الدنيا تبقى مظبوطه معاكم اهو. بصوا كده، تمسكوا من هنا جامد قوي، حسبوا ما تجرحوش الاكريليك عشان هو بيلف بالظبط كده. ثبتوها جامد جدا على قد ما تقدروا عشان تبقى الشيالة ثابتة معاكم. تمام، دي اول حاجة معايا. بعد كده هنجيب الجلدة اللي هي البيضة، احطها كده ماشي. هجيب قطعة الاكريليك او الشيالة التانية الطبق التاني، وهجيب جلدة تانية اهي فوقيها، ده كله عشان ما نجرحش الاكريليك. وهجيب اللي هي
التانية دي طبعا تقدروا تعملوها طبقين بس، اللي هو المقاس اللي تحت واللي فوق عادي جدا. تمام. وتجيبوا دي بقى، لو هتعملوها طبقين هتجيبوا بقى دي الشجرة وتركبوها هنا. لو هتعملوها 3 لا، هنستخدم دي، هنلفها كده اهو اهو. اما حاجة تلفه جامد جدا. طبعا هي ميزة الشيالة ان هي بتلف بحيث ان الشخص هو بيختار الكحك او البسكويت يلفها ويختار اللي هو عايزه. تمام. بس اهم حاجة تلفوها من هنا حلو قوي. تمام كده، بس اجمد ما عندكم. نيجي بقى رقم 3، نفس الطريقة. الجلدة اهي، الطبق الشيالة الاخير، الجلدة فوقيها سهلة يعني، حاجة عبيطة يعني، التركيب حاجة عبيطة. ونيجي برضو هنا كده ونلفها بالراحة خالص اهو عشان تبقوا شايفين اهو، بنلفها كده. تمام. اتمنى ان الشرح يكون بسيط وسهل واضح ليكم كده. يعني امسكها من هنا، اثبتها كده عشان الف هنا جامد قوي. ثبتوها جامد جدا جدا جدا. تمام. تمام. وبكده تكون شايلتنا القمرايه العسل التحفه خلصت. هوريها لكم في النهايه، لان طبعا كده هي شكلها مش واضح خالص لانها من زاويه من فوق. هصورها لكم، هوريكم كل تركاتها، كل الجمال اللي فيها، الشكل النهائي ان شاء الله دلوقتي في النهايه خالص. وبكده تكون خلصت الورشه. طبعا اكيد حد يسالني دي تتسعر بكام. دي خدت منك لو خدت نص كيلو يعني هي تتسعر من رينج نقول 750 ل 850. طبعا برضو على حسب ما تاخد معاكي خرز. لو خدت الكيلو غير لو خدت مثلا نص، غير لو خدت كيلو الا ربع. فانا الرينج بتاعها زي ما قلت لكم من 750 ل 850، ممكن توصل ل 900 لو خدت معاكي كيلو. تمام. يعني انت ممكن تجيبي اطباق اكبر. المهم ان هي بصوا الشكل، بصوا شكل الكريستال فيها تحفة ازاي. شكلها فعلا حقيقي تحفة جدا جدا، شكل جديد مش هتلاقوه في اي مكان. هما مشتغلينها بطريقة الصواني، انا اشتغلتها بطريقة جديدة عشان عندي صالونة. كل جديد هتلاقوه حصري عندي وبس. يلا بقى اروح عشان اوريكم شكل الشيالة بشكل واضح اكتر من كده. يلا بينا. بصوا بقى الشيالة في الفينش الاخير وجمال الكريستال، شايفينه اهو تحفة بجد. حطينا اللوجو بتاعنا اهو، فعلا حاجة اخر فخامة. ايه رأيكم فيها؟ انا يعني مستنية رأيكم بجد. يعني شوفوا جمالها. المرة دي حبيت احط اللون الفضي، نغير اهو اللوجو بتاعنا، كل واحدة تحط اللوجو بتاعها. بصوا جمالها، بصوا حلاوتها، بصوا اهي. يعني بجد حاجة تحفة، فخامة الفخامة. بصوا جمالها، بصوا حلاوتها، بصوا السمك بتاعها والثبات بتاعها. يعني حاجة بجد تحفة جدا. بصوا اهي الشيالة الجميلة القمر اهي بصورها ليكم. خدوا بالكم الشيالة دي بتبقى اتقل من التانية لان كمية الخرز بيبقى اكتر. هي دي الشيالة الجميلة الكيوتي القمر التحفة بطريقة لؤلؤ صارونا. حابين تعملوها بطريقتي مفيش مشكلة، حابين تعملوها زي طريقة الصواني تمام. بس فعلا بصوا الكريستال طبعا والله العظيم التصوير ظالم الصينية او الشيالة، ظالمها جدا. مش مبين اللمعة بتاعة الكريستال زي هي بتلمع، بس فعلا تحفة بجد حقيقي. يعني حقيقي الكريستال بصوا معاها، بصوا جماله، بصوا جمال التفاصيل اهو. بوريكم كل التفاصيل اهو، في لمعة جميلة جدا جدا جدا.
شكل فريد ومختلف عن الأشكال التقليدية والمنتشرة دلوقتي على السوشيال ميديا. فأتمنى منكم بقى لو عجبتكم الشيالة تنفذوها وتدعموا الفيديو وتدعموا القناة باللايك والشير والمشاركة، وتقولوا لي رأيكم في التعليقات. ولو في أي حاجة مش فاهمينها في الشرح ياريت تكتبوا لي وأنا هجاوبكم على طول. يلا أسيبكم في أمان الله.